السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في مطبخ نشوى الخطيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. متنسوش الدعوة الحلوة منكم لأبويا وأمي بالرحمة، ربنا يرحمهم ويغفر لهم ويسامحهم هم وأمواتنا جميعا يا رب العالمين. طبعا دي غلة، يعني بليلة. غلة يعني بليلة. طبعا كنت فاتحة الله وجبت نص كيلو غلة. هي مش غالية قوي يعني بصراحة، بس جميلة جدا مفيدة حلوة قوي. وطبعا بتتعمل في الشتاء، اي حاجة بقى في الشتاء هنشتغل عليها الايام دي. جبت نص كيلو بليلة. غلة قمح، يعني حسب ما انت بقى بتقولي، غلة قمح وتتسمى قمح وتتسمى غلة. وفي ما بيروح حد يروح يشتري من البقال او من العطار يقول له انا عايز بليلة. هنقيها بقى كده واحدة واحدة، اي حاجة فيها هنشيلها. هي طلعت بسم الله ما شاء الله نضيفة جدا. انا بحب اجيبها من فتح الله بصراحة، محبش اجيبها من العطار ولا البقال، يعني بتاعت فتح الله بتبقى نوعا ما نضيفة شوية. بتجيب بس شوية، بتطلع شوية شعير كده صغيرين، وما فيهاش حصو ولا فيها زلط ولا فيها الكلام ده خالص. جميلة جدا، مغذية حلوة، بتدفي. في بيعملوها بليلة، في بيعملوا منها عاشورة، اطباق كده بيبقى عليها مكسرات وزبيب. لكن انا بحب اعملها بطريقة مبسطة جدا، طريقة سهلة، مكوناتها مش كتيرة. ومغذية بصراحة جدا. لبن، يعني هي عبارة عن لبن بس كده، تحفة. هنقيها معاكم كده زي ما انتم شايفين، واحدة واحدة، لأن بيبقى فيها طبعا ساعات بيبقى فيها حصو، زلط، آه، أي حاجة بقى. الشعير بقى اللي بيبقى لسه كده ما اتعملش بيتشال عشان تبقي تاكليها وانتي واثقة فيها ضمناها. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. نذكر الله دايما. واهم حاجه بس، انا بصراحه نفسي ما تنسونيش من السبسكرايب واللايك والشير يا جماعه، عشان يرفع الفيديو معاكم، لان بصراحه الفيديو مشاهدات واقعه، اللايكات واقعه، كل حاجه واقعه يعني. بس انا بحب يعني ان انا بعمل حاجه بشاركه فيها، وسايبه طبعا موضوع المشاهدات واللايكات والحاجات دي سايبها على ربنا. بس اي حاجه بشيلها. بص، هو نص كده طلع قد ايه، حبه صغيرين خالص، وعباره عن ايه يعني، عن شعير. يعني يعني بتبقى فلتة كده في الغلة، ان هي ما بتطلعش. عفوا. تمام كده، نقيتها زي الفل. عشان تعملي شوية بليلة حلوين لازم تنقعيها مش اقل من ساعتين 3، عشان ما تاخدش معاكي وقت ولا سوا في النار. اجيبها كده في الحلة بتاعتي، احطها، واجيب فيها كده مية بعد ما اغسلها برضو، وارجع اغسلها تاني، واحط بقى فيها المية كده، واسيبها بقى ايه، ساعتين 3 بقى براحتك، 3 4 زي ما انت عايزة، لحد ما تلاقيها نفشت معاكي ولونها اتغير. بصي هي دلوقتي عاملة ازاي، وهتشوفوها بقى بعد ما رجعت لها شربت المية كلها، وابتدت تفتح كده ولونها اتغير. كل المية اللي انا حطاها هي شربتها اهو. بسم الله ما شاء الله. بصوا، فتحت كده كده، ما تاخدش سوا معاكي، وتستوي بسرعة، وتبقي ايه وتعمليها كده وانت مطمنة. لكن لو حطيتيها من غير ما تنقعيها كام ساعة، هتاخد سوا جامد جدا معاكي. بصوا مسافة غلوة هتلاقيها تفتح كده. ممكن تديها غلوتين 3، وتقومي قافلة عليها وراجعة تاني عاملاها لو انت مش مستعجلة. واللبن طبعا بغليه معاك اهو، لبن جاموسي فلاحي، حاجة كده 10/10. شايفين بسم الله ما شاء الله الوش بتاعه عامل ازاي، فل الفل. قفلت عليه، غليته وانا ايه، والبليله كده قربت تستوي. بصوا بقى، كل شويه تقلبي كده لحد ما تلاقي، بصوا قربت تفتح كده خالص وتستوي، عشان تقدري تاكليها برضو كده، ما يبقاش فيها اي حاجه محصوله فيها حاجه ناشفه، لا لازم تستوي كويس.
بصوا بقى كده كل شوية زي ما بصوا كده بقى استوت يعني بنسبة 80-90%. برضو شغالة معاها برضو. بصوا كده يعني دوست عليها بإيدي كده فتحت كده الحباية واستوت خالص. بسم الله ما شاء الله. ربنا يحسن ما بين ايدينا جميعا يا رب العالمين. نيجي بقى نقوم نازلين بقى باللبن بتاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. هو كيلو لبن، كيلو لبن على نص كيلو بليلة حلوة قوي. بصوا البليلة انا ما بحطش عليها غير لبن وسكر وفانيليا. في بقى بيحطوا بقى مكسرات، بيحمروا الكنافة بيحطوها عليها. لا انا بحبها كده، هي البليلة ولادي بيحبوها كده، سكر ولبن وفانيليا فقط لا غير، والغلة فيهم. تبقى جميلة، تبقى سخنة، تفطري بيها كده تبقى حلوة، مغذية جدا جدا، فيها فوائد كتير جدا جدا، واحنا عارفين ان القمح فوائده كتيرة. الغلة يعني قمح. بصراحة انا ولادي وجوزي بيحبوها. احط عليها باكو فانيليا كده حلو، يدي ريحة كده وطعم برضو. مجرد ما تغلي كده برضو غلوة حلوة، نحطها في اطباق بقى، في كوبايات بقى زي ما انت عايزة. اللي حابب مكسرات يحط هو بياكل، مش في بالليلة في الحلة لا. بس لما تيجي تغرفي في الطبق عايزة تحط شوية مكسرات حطي براحتك، شوية زبيب، شوية جوز هند، اللي انت عايزاه ده اختياري، انا ولادي بيحبوها سادة. الشتا بقى وجمال الشتا وحاجات الشتا، حلبة المعقودة، البليلة. بصوا الحاجات السخنة بقى، السحلب بقى والكاكاو بقى وشوية فشار بقى وانت قاعدة بتتسلي كده بالليل، انت وولادك لماهم حواليكي، حاجة كده تحفة. اقل حاجة وابسط حاجة بتعمليها بتفرح ولادك والبيت وبتجمعكم. بصوا جميلة ازاي يا سيدي. حاجة خفيفة وحاجة سريعة، حبيت اوريها لكم. اللي نسيها يفتكرها ويعملها، واللي ما يعرفهاش يجيبها ويعملها. متنسونوش من الدعوة الحلوة منكم بجبر الخاطر. وربنا يرحم أمواتنا جميعا يا رب العالمين، ويشفي مرضانا، ويشفي كل يا رب إنسان بيتألم، ويرزق كل مشتاق بالذرية الصالحة. اللهم آمين يا رب العالمين. نغرف طبقنا الحلو، لأن ولادي واقفين مستعجلين، بيحبوا ياكلها سخنة كده جميلة كده تحفة. بصي دلوقتي تحسي إن هي خفيفة، بس استني بقى عليها للصبح تلاقيها لفت وبقت إيه يا سلام، جميلة جدا وطعمها تحفة. متنسوش تجربوها وتدعولي. ان شاء الله استنوني في وصفات كتير جدا، واللي انتوا بتشوفوه مني وبتعملوه وتجربوه قولولي نفع معاكم، حلو معاكم، وحش معاكم، اي حاجة قولوها عليه. بحب كومنتاتكم الجميلة، الناس الطيبة، الناس اللي بتجبر الخاطر. ربنا يكبر خاطركم يا رب جميعا، واشوفكم كده على خير دايما، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.